شنو هي قصة أول بورصة أسهم بالعالم؟ بالقرن السادس عشر قامت شركة الهند الشرقية الهولندية بتوظيف مئات السفن لتجارة الذهب والخزف والتوابل والحرير حول العالم، وكانت كلفة هذه العمليات كلش ضخمة. لتمويل هذه العمليات اتصلت الشركة بالتجار الأغنياء اللي قنعتهم أن تاخذ فلوسهم وتكتب لهم ورقة بالحصص حسب مساهمة كل تاجر بيهم، ويستلمون فلوسهم وأرباحهم من تبيع السفن كل البضاعة اللي اشترتها. وإذا غرقت السفن راح تروح فلوس التجار وتخسر الشركة سفنها. بهذه الخطوة قدرت الشركة أن تجمع مبالغ ضخمة وتشتري الذهب والحرير والتوابل من البلدان وبيعها في جميع أنحاء العالم. حققت الشركة أرباح خيالية قدرت ثروتها في ذلك الوقت بالمليارات، وطبعا التجار اللي ساهموا بعملية التمويل السفن أيضا صاروا أغنياء. سمحت الشركة بأن حامل السهم يقدر يبيع الأسهم مالته لأي شخص وبأي سعر. بعد ما انتشرت أخبار نجاح الهند الشرقية، أصبح الناس اللي ما قدروا يشترون حصص من الشركة مباشرة يتجهون إلى التجار اللي عندهم حصص بالشركة ويعرضون عليهم شراء حصصهم بسعر أعلى من سعر الاكتتاب. وأصبح التجار يبيعون ويشترون بأسهم الشركة بكل مكان، بالقهاوي وبالموانئ وبالمحال التجارية. وهنا تم ابتكار أول بورصة في العالم. بعدها قدرت الشركة أن تجمع فلوس من كل الأشخاص المستثمرين اللي يشترون أسهمها، وكبرت الشركة واستثماراتها بصورة مخيفة وانتشرت أفرعها في جميع أنحاء العالم. هذه الخطوة شجعت الكثير من الشركات أن تجمع الأموال بطريقة شركة الهند الشرقية. استمرت الشركات بطرح أسهمها للاكتتاب، اللي صار بعدها ضرورة قيام التجار إلى إنشاء مراكز متخصصة لبيع أسهم الشركات. وعلى مدى القرون تطورت الأسواق المالية إلى أن أصبحت على ما هي عليه الآن. اليوم أصبح سوق الأوراق المالية أكثر تعقيدا، أسهم وسندات وأوراق تجارية ولايبر وأذونات الخزانة وغيرها. كل هذه الأوراق المالية يتم بيعها وشرائها يوميا بقيمة تقدر 15 تريليون دولار. والبورصة اليوم أصبحت مدرسة ووظيفة وحتى قنوات تلفزيونية كاملة كلها مكرسة لفهم السوق. إذن كيف تعمل الأسواق المالية اليوم؟ خلينا نتخيل إنه شخص يريد يفتح مطعم وما عنده فلوس والمصرف ما قبل يدينا فلوس. ما هو الحل؟ الحل يروح على مستثمرين ويقنعهم من فكرة المطعم على مود يصبحون راعين للمشروع، وهنا يسمى الاكتتاب. ليش يسمى الاكتتاب؟ لأن تصير مكاتبة بين المستثمرين وبين صاحب فكرة المطعم، يصيرون شركاء كلهم بالمطعم. المستثمرين الجدد وأصحاب المطعم كلهم أذكياء من ناحية سعر السهم، واللي يشجع أصحاب المطعم على طرح أسهم للبيع هو سمعة المطعم الجيدة. والمستثمرين أيضا عندهم تصور جيد أن فكرة هذا المطعم هي فكرة ناجحة ومربحة، وبما أن عدد الأسهم المطروحة محدود راح يتهافت المستثمرين لشرائها. وهنا الشركة راح تتصرف بذكاء، راح ما تطرح كل الأسهم اللي تريد تبيعها مرة واحدة، وإنما تبيع شوية شوية. وبهاي الحالة راح يصعد سعر السهم وراح تزيد قيمة الشركة، والشركة راح تبقى تراقب سعر السهم بالسوق. فإذا نزل سعر السهم راح تدخل للسوق وتشتري الأسهم مالتها مرة أخرى إلى أن يرجع سعر السهم للسعر اللي هي راسمته إله. في بعض الأحيان ينزل سعر السهم بصورة ما تقدر الشركة أنه تسيطر عليه، وهذه النتيجة أما تؤدي للإفلاس أو ترجع الشركة تطور من عملها إلى أن يرجع سعر سهمها ينتعش مرة أخرى. كل ما صار المطعم ناجح كل ما ارتفعت قيمة شركة المطعم بالسوق ويربحون كل المستثمرين. وهذه الحالة إذا باع أي مستثمر سهمه بالسوق راح يبيعه بسعر مرتفع ويحقق الربح. يهبط سعر السهم إذا اكتشف أحد الزبائن مثلا أكو جرذ بالمطبخ وقام بتصويره ونشر التصوير بمواقع التواصل الاجتماعي، ووصل الحال ذاعوا الحدث بالأخبار. هنا الزبائن راح يخافون يطبون المطعم ليروحون يتسممون، وراح يسمع المستثمرين بالخبر وراح يبدون يبيعون الأسهم بصورة جنونية حتى لو بخسارة، قبل ما يخسر المطعم سمعته للأبد وتروح كل فلوسهم. راح تبدي قيمة المطعم بالسوق تصغر شوية شوية، وإذا ما تلافى المطعم هذه المشكلة راح ينزل سعر السهم لقريب سعر إصداره، وراح يضطر السوق بوقف تداول السهم حفاظا على ما تبقى من أموال المستثمرين.
إذا قام المطعم بتصحيح الخطأ اللي سواه هذا الجرث ورجعت الزبائن تدخل المطعم، راح تبدأ قيمة المطعم بالصعود مرة أخرى. هذا يسموه تأرجح بين العرض والطلب على أسهم المطعم، واللي يرتبط بعوامل عدة منها قوة السوق. ما هي قوة السوق؟ تتمثل قوة السوق بتغير أسعار مواد الطبخ مثلا، أو تغير تكنولوجيا خدمات توصيل الطعام. وعلى سبيل المثال، أصبح الزبائن اليوم يطلبون الطعام عن طريق التطبيقات الإلكترونية بدلا من الاتصال هاتفيا. أو عندنا تغير تكاليف أجور العمال، أو تغير قوانين عمل المطاعم. كل هذه العوامل تأثر على سعر السهم بالسوق. نقدر نقول كل العوامل مهمة، وكلها تخلي الشركة تفشل أو تنجح في السوق. وإذا فقد المستثمرين ثقتهم بالسوق بسبب قوانين حكومية غير مدروسة أو عمل شركات غير المدروس، راح يبيع المستثمرين أسهمهم بأي سعر ويغادرون السوق، واللي راح يسبب انهيار بالبورصة. هنا يسمون انفجار الفقاعة، وهذا يعني أن ارتفاع سعر السهم كان مبالغ به وغير مدروس من قبل المستثمرين، أو تم تغريرهم بالأرباح وتدفيه مخاطر الخسائر، أو وجود ضعف في قوانين السوق اللي سمحت بارتفاع أسعار الأسهم فوق معدلاتها الطبيعية. ولكن خبراء المال أذكياء، لأنهم دائما يخترعون أدوات مالية جديدة تغري المستثمرين على إنفاق نقودهم طمعا بالربح. بل ليس هذا فقط، أصبح الآن بمقدور صغار المستثمرين الدخول إلى السوق باستخدام الحاسوب واتباع نفس طريقة الأغنياء في الاستثمار، مع التركيز على شراء نفس أسهم الشركات الرابحة والبيع عند سعر يحددوه إلكترونيا. وهنا تلعب الحواسيب دورا مهما في تسريع انهيار الأسواق، لأنها مبرمجة آليا على أن تعرض وتبيع دون أن تسأل المستثمر عن حجم المعروض للبيع. الحكومات مستمرة في تحسين أسواقها، لأن رفاهية الناس مبنية على ازدهار دخل الفرد.